بدي نعمل فيديو جديد عن عاهات اليوتيوب. خلونا نبلش شوي. خلونا نسخن شوي يا جماعة. مثل ما شفتوا عمر ابو الروب راح مع ماكس وضحى، احمد وكريم يجيكم بفكره اخته مطبلين تلميع طناجر لعمر ابو الروب. يا جماعة احمد وكريم خد ما طناجر جليات عندنا السردين والبيت كله جلوه طريقهم. شد حالك شوي بتصير ست بيت. لك هدي شوي. يا جماعة انتوا حالات تاخذوا جلال ما بيوصل بيقولوا خش مش برين. يدخلكم شغله يا يداخل بين البصل وقشرتها ما بينه الا ريحتها. انتوا انت بكسر انت اخوك بكزلك يعني. راح احط لكم المشهد الصغير شوفوه واعطونا رايكم. كتير ذكي، ما مطبل لعمر. عمر شخص كتير ذكي. اول شيء عمر طلع لوحده، ما سوى قصة حب على تيك توك، بعدين استثمر الموضوع لزواج، وبعدين استثمر الموضوع. اذا ماكس سوى قصة حب وطلع، انتوا ولا شو راح تفرجوا للعالم دفتر العائلة انه اخوك، انه برهوم عراوي اخوكم، نسيتها؟ راح تفرجوا الرقم الوطني. هلا في تعليق عمر ابو الرب، مثل انتم ما طلعتوا باسم اخوكم هو طلع باسم اخوه، يعني لا تلمعوا طناجر بس لا تلمعوا. عمر ابو الرب اول ما بلشت باليوتيوب كنت تلطش من اصحابك وتاكل كفوف، شو قررت على الانتقام ما بعرف. قرروا لحالكم، هل هذا الاشي بنحضر؟ هل بعرف كثير حيقلب عالم علي، ولكن انا شفت كثير شباب بيحضروا قنوات عائلية كرمال النسوان الموجودين بالقنوات، والله العظيم. قلت لي يا فصيح زمانك ترندات الحمل، الشباب عم يشوفوا مشان يشوفوا لقطات النسوان، يا فصيح زمانك يا بيكاسو. بالاحوال العادية يعني محتوى العائلي اكثريته نسوان، يعني بالاحوال انتم سويتوا على فيديو واحد 9 دقائق و10 دقائق، انا واخويكم ثلاثة خلطناكم دقيقة ونص، دقيقة ونص خلطناكم ثلاثة بواحد. لهو بيكون انتهى الفيديو، دائما يكون الفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة واستنونا في فيديو جديد، والسلام عليكم.